السلام عليكم. جمهور بيت الشعر الكريم، التحية لكم أولا، ولجمال يضفيه حضوركم على مشهد لا أظنه يكتمل من دونكم، فغاية الشعر الأسمى أن يلامس أرواحكم ويعبر عما تكنه عقولكم وقلوبكم. جرت العادة أن أفتتح الجلسات والأمسيات الشعرية بمديح الشعر والحديث عنه، ولكنني وأنا أتابع التظاهرات الثقافية والأدبية العظيمة التي تشهدها المدينة، وجدت أنه ومن باب إسناد الفضل إلى أهله الأولى أن أفتتح بمديح الشارقة. ولا أبالغ إن قلت إن هذه التظاهرات هي هدايا أهل المدينة إلى محبيها وضيوفها، فالحديث عن الشارقة ليس حديثاً عن مدينة فحسب، بل حديث عن أهل وجيران ومحبين، فالمكان هنا مبتسم وأخ ولطيف وباعث للراحة والطمأنينة التي تجعلك تسر بأهلها ويسرون بك. والحديث عن الشارقة أيضاً حديث عن الشعر، فهي التي التفتت إليه وما زالت تراهن على أهميته ودوره في حين انصرفت دول وشعوب إلى الاهتمام بالجوانب الاقتصادية والمادية، حتى غدت مركزاً له ثقله ووزنه في مجال الثقافة والأدب. وما دمنا في باب إسناد الفضل إلى أهله، فلا يمكن الحديث عن دور الشارقة من غير الإشارة والشكر للاهتمام الكبير الذي نلمسه من صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي، عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة، وراعي كل هذا الجمال ونساجه الماهر. فشكرا من قلب الشارقة لقلب الشارقة الدافئ، شكرا لها حكومة وشعبا، شكرا دائرة الثقافة على متابعة الفعاليات الثقافية، شكرا بيت الشعر، وشكرا لراعي البيت بما تحمله الكلمة من بداوة وأصالة، الأستاذ الشاعر محمد عبد الله البريكي. هي شاعرة أردنية تحمل شهادة الدكتوراه في اللغويات، مؤسسة ملتقى بيت الثقافة والفنون في الأردن، ومؤسسة وصاحبة دار خطوط وظلال، لها عدد من الإصدارات منها جدار الأعين الخرساء، للحزن عيون تعرفني، طحين ألماس، نبية دمعها، وغيرها. الشاعرة الدكتورة هناء البواب، أهلا بك. بصدري ثبت الشعر القلادة، وملكني علانية بلاده. أنا امرأة لها نزق التعالي، أراقص قهوتي السمراء سادة. فقلبي هادئ سمح وأعفو إذا رأسي تغشته الوسادة. فقلبي هادئ سمح وأعفو إذا رأسي تغشته الوسادة. ولكني إذا أغضبت يوما يثور دمي ويجمع لي جياده إلى رجل خفي عن عيوني، غدت سوآته في الحب عادة. سأثأر منه في دنيا خيالي، وأسكب في فضاء نهري رماده. مساء الخير. شكرا للشعر، شكرا للشارقة، شكرا لأبينا الشيخ سلطان القاسمي الذي يجمعنا دائما على المحبة. شكرا لبيت الشعر ولضوء الشعر هنا وهناك، الصديق محمد البريكي أيضا، وأهلا وسهلا بكل هذا الحضور البهي. وسلام من هنا على جراحنا في كل مكان، في غزة، في بيروت، في السودان، في العراق، في تونس، في كل مكان على هذه الأرض. قلبي رواية شاعر مجهولة لم تكتشفه فرافقت سراقا. ما من يد تحنو على جرحي لكي أجد الأمان يحيطني إطراقا. إني وحزني عاشقان تصاحبا، كالشام تشبه بالبكاء عراقا. سنبدأ
في حكايا امرأة تجرب أن تشتاق. يحكى عن القلب في دنيا تشرده أن جاءه الشوق يوما قبل موعده. يحكى عن القلب في دنيا تشرده أن جاءه الشوق يوما قبل موعده. يحكى عن المعجزات الست سابعها قلبي الذي كان كالصلصال في يده. عن شاطئ شهد استحضار عاشقة كانت تعد له حلوى تفرده. يمشي على جسد الذكرى فيجرحه حزن تسلل سرا نحو مرقده. سيقرأ السيرة البيضاء كاملة حتى يعاين فيها يوم مولده. ضوء لنا الحب عقدا عشت أجمعه وكان دمعك بعضا من زمرده. العاشقات العذارى كلهن على يدي تعلمن فصلا من تمرده. لي قبلة ألهبت خفق الشعور كما يغري فم الوقت بوح من مغرده. كلهفة الشوق ظل النص مرتعدا والقبلة الشاهد الأشهى بمشهده. لولاك يا شوق ما كان الهوى وجعا ولا تقلبت صمتا فوق موقده. لا شكل للشوق يأتي حسب رغبته عذبا بقدر صدى إحساس منشده. فإن أصابك عجل واقترف شغفا من أجل لقياه لا تصبر إلى غده. التائهة. ناحت على الماء يوم الجد بنايات، ناحت على الماء يوم الجد بنايات من السراب ولي في التيه أبيات. تجدد اللغة السوداء حبل أذى به صرخت متى تدنو البدايات. أكلما شب هذا الخوف أصعده وبي تنادي على الأمس الحكايات. وكلما ازددت غوصا في الرمال أرى في آخر الدرب آثارا لمن ماتوا. سأستدير على ذاتي لأعصرها من كل ذنب عساها تبرأ الذات. سأستعير عيون الريح معلنة أن المسير على إثري شفاعات. ستشهدون حطاما من هوى امرأة كل الذين أذاعت عطرهم فاتوا. وتحت كل سماء أنبتت شجرا وطلعها المر أوجاع وآهات. جرحت يمناي باليسرى فما اكترثت لجرح يمناي في الشريان أصوات. لأنني رغبة الأنثى التي نزلت صعدت فردوسنا المفقود أقتات. قارورة العطر في قلبي تركت بها رسائل الشوق لي في الشوق أنات. يا مستحيل الضياع المستبد بنا نحن الحيارى متى تحن السماوات. لهن حلمها نائل التي اعتقدت بالضوء مأوى وللأعياد ميقات. سنكسر الآن ما يختال من دمنا بيضا تعود بإحساس النبوءات. لا تعقروا ناقة الآمال بئر غد تكفي لنبقى ولا تبقى العذابات. سأهتدي يوم أن ألقى شعوب دمي نقية هكذا تسمو الرسالات. وهكذا يسترد الماء فطرته مدوا له الحب من أرواحكم هاتوا. سأختم بنص أخير حين صادفها الحنين. كفي وكفك في الحياة سواء، كفي وكفك في الحياة سواء، فعلام تزعم أنك استثناء. طير عصافير انتظارك مرة أخرى وهبني الحزن كيف تشاء. أنا طفلة كبرى تخبئ فيك ما لم تحوه أرض بها وسماء. الأرض هذا النبض فاهطل عاشقا
لا شرح يقنع والحنين بكاء. أنا دمعة لا دمعتان، أنا التي اقترحتك روضا أيها الصحراء. غذيت روحك بالدموع وكنت في واد بلا زرع ولم يك ماء، واليوم ينزفني الكلام نبوة للجرح. لن أنسى الذين أساءوا الواقفين على تلال مشاعري، لا يأبهون كأننا أعداء، الخائفين من احتراق جميلة في الحب تغدو فالخيال ظباء. أنا منذ ربيت الجراح بداخلي أنشودة مغدورة صماء، أنشودة قلبي أراق ضياءها، أرأيت كيف خفت يوم أضاء. قلبي الذي اعتاد الجراح مدينة، للمؤمنين الحائرين كساء. ودمي امتزاج الدمع أزهر همسة أرسلتها فتكون الإصغاء. وحمام قلبي من دمي أطعمته قمحا لتعرف كنهها الأسماء. هذا الحمام الشاهد الأوفى على جرح يهرول نحوه التعساء، جرح يخبئ ما تنبأ فيه عراف سينكر أنهم حلفاء. أوراق أنثى في المساء تبعثرت، لا فرق هل كل الندوب سواء. لا فرق فاكتبني نبية دمعها ما دام يسبح داخل الشعراء. مساء الخير. الشاعر الدكتورة هناء البواب.